بص بقى، حطيت لك ميعاد معانا عشان تيجي تخطبني. ايه؟ اخطبك؟ مين قال لك تعملي كده؟ مالك اتخضيت كده ليه؟ هو انت مش ملاحظ ان انا كل ما اجيب لك سيره الخطوبه ولا الجواز تتخض قوي كده؟ لا ما اتخضيتش ولا حاجه، بس انا مستغرب. بس لا، ما احنا بقالنا سنتين مع بعض على الوضع ده، ايه اللي جد يعني؟ اللي جد ان انا تعبت من كل مره باجي اقابلك من ورا اهلي. انا كل يوم بيجي لي عرسان وبرفضهم عشان بحبك. تقدر تقولي لو عرفت ان اختك بتقابل واحد من وراك هتعمل ايه؟ يعني هعمل ايه يعني؟ ده انا هكسر عظمها طبعا، علشان خاطر انا ما اعرفش هو مين، ما اعرفش نظامه ايه. لكن انت الوضع معايا مختلف، انت عارفه انا قد ايه بحبك. بتحبني؟ فين الحب ده معلش؟ اللي بيحب حد بيعمل اي حاجه عشانه، لكن انت بتضحك عليا تحت اسم الحب. عشان كده ده اخر مره تشوفها وشي تاني. ازاي تستني تستعجلي على ايه؟ مفيش حاجه اسمها ايوه. ارسال جوزين. جبت منين بقى عرسان جداد دي؟ جابت منين مفيش عرسان حاجه عرسان؟ ماشي. ارسال. تقول لي عرسان جداد؟ في حاجه مفيش اسمها عرسان جداد؟ ارسال تحصل عرسان جداد؟ وبرفضهم على طول، ارسال بترفضيه؟ وبرفضهم على طول. اه، عرسان برفضهم، مفيش جداد. مش هيجيلك حد قديم. يلا. يبقى اللي كده ايه؟ اخطبك؟ انت ازاي تعملي كده، وازاي تقولي لاهلك كده ومن غير ما تقولي لي؟ مالك اتخطيت كده ليه؟ مالك اتخطيت كده ليه؟ وانت مش ملاحظ ان انا كل ما اجيب لك سيره الخطوبه او الجواز تتخض قوي كده؟ اللي جد ان انا كل يوم بكدب على اهلي عشان اجي اقابلك. انا كل يوم بيجي لي عرسان كملي يا بنت. معلش اللي جد ان انا تعبت من ان انا كل مره بكدب على اهلي عشان اجي اقابلك. انا كل يوم بيتقدم لي عرسان جداد وانا برفضهم. ثواني. يا بنتي ثواني ما عرفت. تبصليش. انا مش باصص لك. بصلي انا ابص لك ولا ابص عشان فين؟ اصور. بس بقى هدي ما تضحكيش. اللي جد ان انا تعبت من كل مره بكدب على اهلي عشان اجي اقابلك. انا كل يوم بتقدم لي عرسان، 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 كلمه صعبه قوي. عرسه، عرسه. كل يوم جمعها ايه؟ بتقدم لي عرسان. خلاص المحيط قدام الناس. يا تم جماعه عرسان. عرسان، طلعينيش جاهز. يا بنتي يلا مساحي بتعدل عليا. مش مهم سيبي. بطلي تكي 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 اهدي. عادي يا اخي، عادي. وبعدين يقول لك الذاكره ممتلئه. يلا. كلمي والنبي. بجد ان انا تعبت من كل اللي جد ان انا تعبت من كل مره باجي اقابلك من ورا اهلي. انا كل يوم بيجي لي عرسان وارفض. لا كده مش هنخلص. كده مش هنخلص. اعمل ايه؟ كده مش اعمل هنخلص. ايه؟ اقعد فيها ايه؟ صوري. فيها ايه؟ صوريها لوحدك. صوريها لوحدك. بس كلمة عرسان دي بتضايقني قوي اللي هو مش عارفة انطقها. ماشي يا حسين. طب نقول مكانها. لا يلا. تقدر تقول لي لو اختك بتقابل فين بتحبني؟ تحبني فين معلش؟ انت هي ايه بقى؟ الانجليزي ده. ايه بقى؟ انت بعد ايه بقى؟ انت بتحبني ايه بقى؟ لو بتحبني او كنت فعلا. كده اتقدمت. بتحبني؟ تحبني فين؟ انت لو بتحبني فعلا كنت كده اتقدمت لي. اللي بيحب بيعمل اي حاجه عشان اللي بيحبه، لكن انت بتضحك عليا تحت اسم حب. ايه بقى؟ عشان كده دي اخر مره هتشوف فيها وشي. حاسه انا مش مظبطه اصلا. مش حاسه الفيديو خالص.